عليكم. هذا ان شاء الله راح يكون اول فيديو على شكل فلوق، شغل جاي شويه المهم اليوم تفاهمنا نديرو شويه هايكينج، زعما نخرجو شويه نتمشيو في الغابه. المهم ريحوا معنا دوكا تشوفو. المهم ليكيب انا لحقنا لواحد البلاصه، خليكم ندور لكم شوفوا مع الصباح وتكون الشمس معاك وتعطيك واحد الطاقه بزاف شابه. واليوم كاش الريح، الجو شباب تاع تحويس تاع الصح يتسمى بزاف حاجه مليحه. وهذيك شغل نريحو، شغل خاش عندي بزاف ما جيتش اهبط هكذا، مشيت شويه الغابه شويه الطبيعه فاهم، نشمو شويه هوا بعدو شويه من هذاك ستريس والهرشة وكذا منها من هيك. المهم هاي نتلاقاو بعد شويه. المهم كما راكم تشوفوا لحقنا واحد البلاصه فيها واحد المنظر بزاف شباب. هاو ليكم هنا مقابلنا، هاتشو نوريكم. شوف قاعده كيما هكذا، بالك نزيد كاش ما نصور لكم لقطات كذا من هيك. الشمس الظروفيه بالك الشمس الحارقه. المهم انا عاود نوريكم بعد شويه. ماكم تشوفوا لحقنا هذه بلاصه ثانيك، بلاصه شابه ودخرى، انا مريحين قابلنا واحد المنظر ثانيك بزاف شباب. خليكم هذوما شغل ستوري كذا في الانستغرام تشوفوا هذوما بلايص مع خونا عبد الله منا. لا غير شغل كانوا جايين جماعه ماشي كنا وحدنا، ما قال لك صباح وبكري يحبوا يرقدوا هكا، معليش خاطر الجايين نعاودوها. الله غير ريح، اسمع صوت الصمت. يا اروح تشوف لكم اش رانا نشوفوا حنايا. شوف ديك النعمة صاحبي، شوف صاحبي لا غير نعمة سبحان الله. عبالك واش راه خاصها هنا يا عبد الله؟ قهوة هكذا دافية سخونة، معليش خاطر الجاية نجو في الليل. الكلاب اللي جايه والله غير كلاب هنا واعرين. لا معليش درنا تصاور شبان كذايا. المهم هذا فيديو ثانيك اصلا ماهوش فيديو زعما قلت لكم خاطيني فلوق، بصح ندير لكم سينماتيك فلوق مع بعض هكذايا رحله خفيفه. المهم مصباح وانا نصور لكم معيت تما دوكا وقتي باه نريح انا ونستمتع. هيا نشوفكم. هيا
هاي تشوف بلاصة شابة هنايا عبالك، لا غير بلاصة فوق. واو. والله ما نقدروش نهبطو عبالك. ليه؟ ما نقدروش. نعاودو نرجعو وخلاص. ما تحبش. I'm gonna stay out in the cold, where it never gets old. Gonna burn out slowly with my silver and gold. ونعاودو نطلعو خير. Turn my life to circles, درنا تصاور شابين بصح town and town. لا غير بلاصة شابة. جماعة ان شاء الله المرة الجاية بالك يجيو. ايه جبت ما بتفتش شحال رحنا 8 ولا 7 وكيف. ان شاء الله غير بلاصة شابة هنايا عباكم عجبتني هنايا. يا واحد تصاور سوتو مع الصباح شغل مع اللي طلعت الشمس هنا تخلوينا بزاف. المهم مشا نحاول نصور لكم شويه زواوش بصح ما قدرتش نحكمهم، ما على باليش عليه يهربوا لا زمان من شي شباب. المهم هاي واش نديرو عبد الله دوكا؟ طلعوا نزيدو نطلعو. انا طلعو هذا هو الوقت. طلع. المهم تمشينا بزاف وعيينا، مع التالي انا جينا طالعين لقينا هذا الحوش اللي راه مورانا كتشوفو فيه. هذا الحوش لقيناه وبالك مانيش عارف ناويين نطلعوا له. تشوفوا عبد الله نطلعوا ليه. في هذيك البيت كان عندك. تشوفوا انا طلعنا فيه بصح حتى المنظر منا مورانا بزاف شباب. كان عرفنا كان سبقنا به هو الاول. لا غير شوف الله غير منظر تحفه. شوف بكم طلعت هذيك طلعنا جالس. لا غير بلاصه شابه. مهم استكشاف خفيف. باك مش حاب نطول عليكم في هذا الفيديو خاطر ما عنديش وقت بندير له مونتاج بزاف وشدني سورتو اني نصور سينماتيك ولازم ندير على الموسيقى والصوت ساوند افكت وكذا من هيك تسمى راح يشدني. المهم ان شاء الله يكون يعجبكم برك. ابالي بلي يعجبكم تاوش غير زعما تبارطاجيو باش نفرحوا شويه دعمونا كفاه. ما يقولك ما نربحوا دراهم من اليوتيوب هذا ما والو رانا غير ندورو نقصروا مع بعض وخلاص. هذا ما كان. والناس لا تقصي فيا تقول لي بما راك تصورني غير بالتليفون. والله غير بالتليفون معنا نديرو فيديوهات هذا ما كان. اليوم كان حيخرج فيديو شباب والمشكل عباك راهو ما درت حتى مخطط. تقول جي ديريكت قال لك في الليل نخرجوا صباح قلت له هيا نخرجوا. شغل ما درت حتى مخطط ولا زعما واش راح نهدر ولا على ذيك الفيديو راح يجي غريب شويه. ما عليهاش تقبلوه ان شاء الله يعجبكم.
المهم كيما راكم تشوفون لحقنا واحد العين هنايا مش عارف دوك نصورها لكم. شربوا شويه نريحوا ونطلعوا. ما عارف شحال راهي الساعه، شحال راهي زعما هذيك هي راهي قريبه العشرة، هذيك هي باه نطلعوا. المهم جماعه كملنا الفيديو تاعنا اليوم، درنا رحله خفيفه ظريفه ان شاء الله تكون عجبتكم وحاجه باينه نختموها بهذا منظر الشباب. وشوفكم الفيديو الجاي، قولونا رايكم الخطره الجايه. اذا تحبونا ندير لكم كيما هذوما فيديوهات كثروا لنا ليجام، كثروا القلوبه. يتهلا في روحتكم، طويش عليكم، نشوفكم فيديو الجاي، يا تربحوا، يا سلام.